السلام عليكم. كيف ما ريتوا البارح، الترجي يعلن بشكل رسمي إقالة أسوأ مدرب في تاريخ الترجي اللي هو ماهر الكنزاري، مع كامل بطبيعة احتراماتي للسيد هذايا. أما الممرن هذايا ضر بفريق الترجي، لا رينا معه كرة تصلح، لا رينا معه حتى شيء، وزيد على هذايا ظلم اللاعبين. وإذا ظلمت عبد الدنيا تدور وتدور وتعطيك، ويجي نهار تتقلب عليك. هي هكاكا ظلمت الموحلي وظلمت بوزيان وتوا قاعد تظلم في رفيعة. نرجع نحكيو شوية على اللي صار في ماتش البارح، معناتها ماتش مصيري للترجي. كان تحب تترشح الاولاني لازمك تربح. سي السيد هبط بتشكيله دفاعية، جاي يلعب على النقطة، يقول لك نعمل نقطة à l'extérieur خير من اللي نخسر. هي مشات معك ضد سيمبا تنزاني، اما البارح كريتو معناتها شنو اللي صار. مالي معناتها مع كامل احتراماتي فريق يعرف كيفاش يلعب على اخطاء المنافسين نتاعو. مرياح بالطبيعة لازمك ترمي عليه اللوم، بما انه مازلت كي راجع بالضربه وجمهور l'Espérance محتاجك والترجي محتاجتك، جي بنفس الخطا اللي تعمل فيه معناتها في carrière كامل، تحب تدريب التالي، عندك excès de confiance. والله العظيم حتى رونالدو ميسي ما عندهمش منه، ماهوش معقول اللي صاير. على خطا معناتها ياسين مرياح الملعب المالي يسجل الهدف الاولاني ويفوز في المباراة، والترجي معناتها تصويبه فقط على المرمى خلال 90 دقيقة لعب. فاهمين الوضع هذايا ولا؟ معناتها انت بعد البونتو اللي قبلته ترجي عملت réaction واحدة بركة، الكره اللي بالراس اللي ضربت على ال barre نتاع جلاسي واللي تحسبت hors-jeu. وبالله حاجة اخرى معناتها زيد نرمي اللوم اكثر على ماهر الكنزاري في l'entraînement. شنو تخدم بالضبط؟ ومنيتي نعرف معناتها تجيب معناتها groupe تلمدوا تبدا تحكي معاهم، قول لهم اليوم مش باش نلعب، باش نلعب شوية باسات، ارمي كره على كوناتي، ارمي كره على دنهو وكهو، هذاك هو l'entraînement نتاعنا. معناتها قداش من corner عندك تجيك في الماتش، قداش من coup franc تجيك في الماتش، ما فما حتى خطر على l'équipe adverse. وهذا مش من اليوم ماهوش من البارح، هذا عنده فترة قاعد يتراكم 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 يتراكم. قبل اللي كان هازك راهو البلالي، حتى ثلاثة تتروات اللي هزيتهم مع l'Espérance وال performance اللي عملتها في ال coupe du monde راهو على ظهر البلايلي. هاو اليوم ما فماش البلايلي، كل شيء ظهرت لي انت معناتها تكتيكيا فاشل، فنيا فاشل، والاختيارات نتاعك الكل فاشلين. هو دراجر عنده درا قداش من المدة ما كورش، تهز فيه يلعب في l'Afrique وتخلي في بوزيان، علاش؟ هذا مش يظل مثال joueur اللي جبناه من المستير مازال ما عنده حتى expérience في l'Afrique، تلعبوا في بلاصة تقاه، باه تقاه عمو مات الله يرحمه بالطبيعة، لعبت كوناتي معناتها في الوسط وحطيت ديارا يلعب على اليسار. علاش كوناتي كل ماتش تحب تردوا ailier بالسيف، هو ما عينوش ما يحبش، وكمل معناتها قدام الكاش كوناتي معناتها فاشل، وكل ماتش يوريهونا الموضوع هذايا. جاته فرصة معناتها اول الماتش ال centrage نتاع كايتا كره في راسه، الله اعلم شنو اللي عمل، شنو خطته في مخه جابها لبرا. نفس الماتش نتاع l'aller نفس الفرصة تقريبا. راهو نحكيو على joueur professionnel، ماناش نحكيو على un amateur. هذوما معناتها الكره بالنسبة ليهم راهو تعتبر سهلة، اما شك ولا لاش باش تعمل خويا، هذاك اللي عندنا. وبربي معناتها message صغير لبرشا عباد قاعدين يقولوا اللي l'effectif نتاع l'Espérance ماهوش effectif نتاع ال Champions League. شنو نجيبوا كريستيانو رونالدو وميسي مع بعضهم باش يولي عندك effectif قوي؟ هذاك الموجود. برشا عباد راهو رافضه ما تحبش تجي لل Espérance على خاطر الملاعب نتاعها سيئه، وزيد على هذا قانون الاجانب اللي العباد معناتها ولات هاربه منه، يقول لك معناتها انا اليوم نجم نلعب ماتش ومن بعد نرتاح 5 ماتشوات، حتى ال rythme معناتها ينجم يهرب علي. بالنسبة لنا l'Espérance راهو عندها effectif باهي برشا، نقصدو بركة entraîneur يعرف كيفاش يوظفهم، خاطر عنده جوارات في كل بلاصة، عنده برشا جوارات، كان يعرف معناتها entraîneur كاسح ودمدوم يعرف كيفاش يوظف الجوارات نتاعو، تترى l'Espérance بوجه اخر، وهذا هي حقيقة تتقال. نعطيكم مثال بسيط، l'entraîneur نتاع شبيبة القروان هاكا étranger، القروان ما عندهاش effectif يعتبر، هاو في 3 ماتشوات مثال ربح لك 2 ماتشوات وخسر لك ماتش اللي هو كان ضد l'Espérance، باش تعرفوا هنا قوة l'entraîneur. الهلال السوداني ريجي كامب اللي كان معانا، هاو البلاد نتاعهم في حرب وهاي الجمعية نتاعهم مترشحه الاولانية، هذه معناتها تحب تقول لي معناتها l'entraîneur معناتها ما عندوش حتى دخل؟ بالطبيعة عنده دخل ودخل كبير، فما entraînement، فما معناتها حاجات تخدموا في l'entraînement، فما زاد توظيف الجوارات، تعرف كيفاش توظف الجوارات نتاعك. احنا المشكل فيش المدربين التوانسة بشكل عام عندهم الخوف، لو انت ماشي معناتها match très important لازمك فيه 3 points باش ترشح الاولاني، باش تتجنب الاهلي وتتجنب سان داونز وتتجنب غيرهم، جي معناتها تلعب في كوناتي على اليسار، عليه حسب رايك يلعب في كوناتي على اليسار؟ مو باش يسكر الاطراف، باش يعاون بن حميده. وبو عالية نفس الموضوع، بو عالية يلزو باش يوخر التالي باش يعاون كايتا. كريتو première mi-temps جاتنا فرصة وحيده نتاع كوناتي اللي ضاع، هكا هو هذاك هو اللي جانا ماتش كامل. بالنسبة لي انا توقيت نتاع الاقالة مخر برشا، كارو معناتها صار من كاس العرب اللي شارك فيه المنتخب التونسي، كارو من الفترة هذيك. علاش؟ خاطر عندك معناتها كانوا شهرين راحة، كنت نجم تجيب entraîneur في قيمة l'Espérance يحضر l'effectif نتاعو بالكدا، يعمل هو الانتدابات اللي حاجته بيهم باش يقوي l'effectif نتاعو وبعدها نحكموا. لا انت معناتها خليت ماهر الكنزاري بحكم انه هز معاك 3 titres، خليته ظلم برشا جوارات، ما خدمش وما حضرش وما عمل حتى شيء، وهذا معناتها ال résultat اللي ريناها اليوم. تو هذاك هو اللي صار، ترجي قررت تحط كريستوف اللي قاعد يراني في صغار، العاقبة برشا عباد هذا كيف كيف لازمهم الاستقالة، لان نحكيو على الاطار الفني بكامله اللي منهم خاصة شمس الدين الذواتي، لانه عنده مده في الترجي. كمساعد مدرب السيد ما تعلم حتى شيء، ماهوش قاعد يفيد في الترجي بحتى شيء، هكا شهرية ماشية وجو باهي. توا عندنا ماتش نهار السبت، ماتش مصيري، نقطة فقط ترشحك انت هكا ولا هكا، كان باش تترشح في المركز الثاني، وكريستوف هو اللي باش يقود المباراة هذه. ان شاء الله يا ربي انه l'Espérance تكون حاضره، وخاصة ان شاء الله 3 points، ما نحبش ال nul. والله امنيتي l'Espérance تربح، خاطر بيترو ماهوش كالفريق الصعيب وماهوش زاد الفريق الساهل. ان شاء الله اولاد بركة يبداو حاضرين في forme، وان شاء الله 3 points، ومن بعد يحلها ربي، يجي entraîneur اخر يحاول كيفاش يقد l'effectif باللي يقدر، وخاصة معناتها l'entraînement، نوعية l'entraînement هي راهي اللي باش تفرق في برشا حاجات، وال discours نتاع l'entraîneur اللي هذا ما كانش عند ماهر الكنزاري. هذا اللي كان عندي في فيديو اليوم شباب، قولوا لي شنو هي رايكم وشكون اكثر entraîneur تتمناوه يجي للترجي. انا واحد من الناس والله نتمنى يا خالد بن يحيى يرجع يشدها مؤقتا، خلينا نقولوا حتى للصيف. وسمع زاد فما برشا اتصالات مع كالديرو، الايام الجاية ظهر لنا هذا الكل. نتقابلوا في مقاطع اخرين، سلام.